السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله مشاهدين القناة. اليوم حاب أقدم لطيور الروز الخس والجرجير مرة واحدة. طبعا هم يحتاجون الخس والجرجير على الأقل في اليوم، في الأسبوع مرتين أو مرة واحدة. يعني ما نقطع عنهم الخس والجرجير خلال الأسبوع، لأنه مفيد للطيور، خاصة الجرجير، والخس مفيد لنفس الطيور كمان. طبعا باخذ كمية وعلى حسب عدد الأزواج اللي عندك، أو حسب الطيور اللي عندك. كل زوج يكفيه نص ورقة خس إذا كانت ورقة الخس الكبيرة. أما إذا كانت صغيرة فحبة كاملة تكفي عادي، تكفي الزوج. باخذ أنا 5 حبات من هذا على عدد الأزواج اللي عندي. 1 2. طبعا أفضل شيء إني آخذ النظيف عشان راحة الطيور، عشان ما تسبب ما تكون مضرة للطيور، خاصة إذا كان فيها دود أو حشرات. طبعا هذا الخس بس أشطه في الموية شوية. إذا كانت في الأطراف سوداء حاول إنك تقطعها، لا تقدمها للطيور. نغسلها جيدة. طيب، هذا الجرجير طبعا ناخذ بكمية كافية. أهم شيء تكون كلها سليمة، ما تكون باهتة وفيها دود. ونغسلها كمان. الآن راح أقدمها للطيور، راح أقدم الخس والجرير للطيور، وبوريكم بإذن الله الفيديو. خليكم مع الفيديو. طيب، الآن أنا راح أقدمه للطيور. طبعا هذا كافي بإذن الله لجميع الطيور بإذن الله لمدة 3 أيام. بعد 3 أيام لازم، أو 4 أيام، لازم أقدم لهم نفس الخس هذا. راح أدخلها للقفص. طيب، هذا صحن التقديم. أنا راح أوزعها في صحن بحيث إنه كل الطيور تجي وتاكل. هذا الخس، الجرجير عفوا. أترككم مع فيديو بتشوفون كيف يأكلون أو حبهم للخس والجرجير.